وقام جاب السكينة وضربني بيها وقتلني، وبعدها قسمني نصين وأخد الجزء اللي تحت ودفني ودفن السكينة معايا. اسمع يا صاحبي، اللي أحكي لك عليه ده مش هزار، مش فيلم، مش خيال، ده حصل بالظبط في مشرحة مستشفى. كل يوم كنت بتعامل مع الموتى والجثث، وكنت فاكر إن كل ده عادي، مجرد شغل روتيني. لكن اليوم اللي جات فيه الجثة ديت حاجة كده غير كل اللي أنا شفته في حياتي. شكلها كان مش طبيعي، مش بس موت، لا، ده كأن الروح نفسها كانت مش راضية تسيبها. ومن اللحظة ديت كل حاجة اتغيرت، أصوات غريبة، حوادث عجيبة، رسائل بتجيلنا من الموتى، وأنا كنت هعرف إن في حاجة شريرة بتحوم حوالينا. جهز نفسك، القصة ديت هتخليك تفتكر اللي الموت مش بس نهاية، أوقات بيكون بداية لكابوس حقيقي. قبل ما نبدأ عاوزين نحضر الطقوس اللي احنا متعودين عليها، سماعتك وقهوتك واجهز علشان سهرتك. بسم الله. بص يا سيدي، اسمع الموقف المرعب ده. أنا اسمي هواري، ده اسم الشهرة بتاعي، واسمي الحقيقي كريم. أنا بشتغل في مشرحة، ممرض ومساعد دكتور التشريح. يعني كل يوم ممكن نشرح أكتر من جثة، والموضوع بقى روتيني معايا. في الأول كان في خوف ممكن ورهبة شوية، بس دلوقتي الموضوع بقى سهل قوي معانا. مهما نشوف أو نقابل خلاص اتعودنا على كده كل يوم. وفي يوم واحنا في المشرحة اللي مفيش داعي لذكر مكانها أو اسمها، معلش ده مكان شغلي برضه وكده يعني يبقى أحسن. المهم في اليوم ده جالنا جثة بنت، استلمناها من الإسعاف، والنيابة كانت مستعجلة على التقرير بتاع الدكتور. المهم دخلنا الجثة غرفة التشريح، ولما فتحنا الكيس اللي الجثة كانت فيه شفنا أبشع منظر. الجثة أو الأمانة كانت متشوهة بشكل مرعب جدا، وملامحها مش باينة أصلا، حتى شعرها متقطع، وكمان الجزء اللي تحت مقطوع بطريقة مرعبة. انت فاهم أنا بقولك إيه؟ مقطوع ومش موجود. أنا بقولك مر علينا في المشرحة ديت حاجات غريبة ومرعبة قوي، بس زي كده لأ، دي أول مرة. حتى الدكتور لما شاف المنظر ده اتفزع. بس شغلنا بقى لازم نعمل شغلنا، نشرح الجثة. بس الجثة بترفض. هتقولي هو مين ليه رأي يرفض ولا يوافق؟ هقولك اللي شغال في المجال ده هيعرف أنا بقولك إيه. الجثث أوقات كتير ممكن ترفض تتشرح، بمعنى إن الجثة ممكن تخش بنفسها قوي، ترفض تتحرك معانا وإحنا شغالين فيها. وده اللي حصل، حاولنا مرة واتنين مفيش فايدة. المهم الدكتور قال لي تعالى يا كريم نقعد بره نريح شوية. فعلا سيبنا الجثة الغريبة ديت ورحنا قعدنا في المكتب شوية. الدكتور كان متوتر وبصلي وسألني انت رأيك ايه يا كريم في اللي حصل ده؟ قلت له والله يا دكتور انا اول مرة اشوف حاجة زي كده، الجثة ديت شكلها مش طبيعي. الدكتور قال لي يعني ايه مش طبيعي؟ قلت له يعني الجثة ديت مش بشر، زي حاجة كده مش طبيعية قوي. الدكتور بصلي وقال لي يعني ايه مش بشر؟ قلت له مش عارف بس انا حاسس كده. وطلعت اشرب سيجارة بره وعمال افكر في موضوع الجثة الغريبة دي. شربت سجارة، في التانية، في التالتة، لقيت عم أحمد بتاع الأمن جايلي بيقول لي يا كريم في واحدة شكلها غريب جت بره وقالت لي ادي الجواب ده لأي حد من اللي شغالين في التشريح. أنا قلت له واحدة غريبة ازاي يعني؟ قال لي يعني شكلها كده مش طبيعي ومش بتتكلم كتير. وبعد ما أخدت الجواب منها في لحظة اختفت. قلت له مشت يعني؟ قال لي بقول لك اختفت. قلت له هات يا سيدي اما نشوف اخرتها، هو لسه في حد بيبعت جوابات في عصر التكنولوجيا اللي احنا فيه ده؟ واخدت الجواب، ما كانش ممضي باي اسم. فتحت الجواب وبدات اقرا في الكلام اللي جوه الكتاب. مكتوب فيه انا اسمي حنان، انا الجثه اللي جيت لكم مشوهه، كنت مخطوبه لابن خالتي بعد قصه حب كبيره جدا، ومع الوقت اكتشفت ان ابن خالتي ده شاذ جنسيا، وبدات اقرف منه وابعد عنه. رغم حبي ليه كرهته قوي، علشان لما واجهته بكده قال لي انا حر، يعني حتى ما قاليش اي مبرر، بالعكس كان بجح قوي. انا قلت له طيب انا هقول لامك وامي وهفضحك لو ما بعدتش عني.
قال لي هي بقت كده يعني؟ طيب انا هبعد عنك، بس تعالي قولي لخالتك انك انت اللي مش عايزاني، وبعدها انا هبعد. قلت له طيب هروح بكره وتبعد عني خالص. وفعلا تاني يوم رحت عند بيت خالتي، ما لقيتش حد غيره هو في الشقه. ودخلت وقال لي خالتي الجايه بتجيب شويه حاجات بس من تحت وهتطلع. وفي لحظه لقيته جايب سكينه وضربني بيها وقتلني واغتصبني وشوه كل جسمي وقطع الجزء اللي تحت من جسمي. وهتلاقوا الجزء المقطوع من جسمي ده في المكان كذا مدفون هناك. وابن خالتي ده اسمه سيف، وكمان السكينة اللي قتلني بيها مدفونة مع باقي جسمي. أنا كنت بقرأ الكلام ده ومرعوب قوي، جريت لي بتاع الأمن صرخت فيه مين جاب الجواب ده؟ قال لي زي ما قلت لك بالظبط يا كريم. رحت على الدكتور، يا دكتور يا دكتور شوف الجواب ده. الدكتور قال لي مالك يا كريم اهدى بس. قلت له شوف بس الجواب ده. الدكتور مسك الجواب وفتحه، لقى الورقة فاضية ما فيهاش أي كلام. قال لي ايه ده يا كريم انت جايب لي ورقة فاضية؟ قلت له لا والله يا دكتور، الجواب ده حالا كان مليان كلام وتفاصيل الجثة كلها، حتى هقول لك الجثة ديت تم اغتصابها بعد ما اتقتلت. قال لي انت عرفت منين؟ احنا لسه ما اشتغلناش فيها. حكيت له على كل اللي انا قرأته في الجواب. ما كدبنيش بس برضه ما صدقنيش، وقال لي تعالى. ودخلنا عند الجثة نكمل فيها تشريح. وفعلا الجثة استجابت معانا في التشريح، وكل اللي كان مكتوب في الجواب بالتفصيل هو اللي حصل للجثة. الدكتور بص لي وقال لي كريم انت كل اللي انت قلته طلع صح. طلع معايا وخرجنا رحنا المكتب، وقال لي الجواب كان مكتوب فين باقي الجسم؟ فقلت له على المكان اللي كان مكتوب في الجواب. رفع التليفون واتصل على حد من المباحث، وفي لحظة النور انقطع في المشرحة، ودي حاجة مش بتحصل كتير هنا. العمال شغلوا كشافات الطوارئ، وحسينا أنا والدكتور بحاجة غريبة بتحصل بره، أصوات عالية. خرجنا من المكتب أنا والدكتور، شفت العمال والممرضين عمالين يجروا فوق، واللي بيقول بسرعة، ومنظر غريب قوي. وكل ده على كشافات الطوارئ يا دوب منورين. مسكت ممرضة وبقول لها هو في ايه؟ قالت لي سيبني دلوقتي يا كريم، الدور اللي فوق بيولع نار. الرعب اتمكن مننا كلنا، واللي بيحاول يتصل بالمطافي، واللي بيحاول يفتح الابواب، واللي بيحاول يطفي الحريق، واللي بيهرب. وبعد كام ساعة من اللي بيحصل ده قدرت المطافي تسيطر على الحريق. الدور اللي فوق اتفحم، والدور ده كان مخصص للمكاتب والأوراق والأرشيف، والحمد لله ما حدش مات، كلها إصابات خفيفة. والدور اللي تحت اللي فيه التلاجة والأموات والجثث ما تأثرتش من النار. وعمل الكهرباء اشتغل والنور رجع، بس يعني شوية مش زي الأول، بس أحسن. واللي بيراجع على الجثث، والمباحث بتدور على أسباب الحريق، واللي بيشوف شغله، وكل واحد مشغول في اللي هو فيه. بعد يوم طويل الوضع بقى مستقر في المشرحة. بس المفاجأة بقى هنا، جثة البنت ديت مش موجودة في المشرحة. قلبنا عليها الدنيا في المشرحة مش موجودة. طيب ازاي؟ مكان الجثث بتاع التشريح كان بعيد عن الحريقة أصلا، مفيش أي جثة اختفت غيرها. وبعدين ديت مسؤولية علينا كلنا، ومش عارفين هنقول ايه للنيابة اللي طلبت تقرير عن الجثة ديت مستعجل. طيب هنقول موضوع الحريقة ده أخر التقرير شوية، بس لحد امتى؟ يوم، 2، أسبوع؟ في الآخر كل حاجة هتتكشف، والكذب ملهوش رجليه. طيب ايه الحل؟ كلنا مش لاقيين حل. والغريب ان الحريقة اللي حصلت في الدور اللي فوق بعد البحث الجاني مفيش اي سبب ليها خالص. حريقة كبيرة كده من غير اي سبب ولا مصدر. وكملنا شغلنا، والعمال شغالين في الدور اللي فوق، اللي بيصلح الكهرباء واللي شغال في النقاشة. عمال المعمار بيصلحوا الدور اللي فوق، ولحد دلوقتي محدش عارف الجثة ديت اختفت فين. وفي اليوم الثالث بعد العصر سمعنا حد من الصنايعية اللي شغالين في الدور اللي فوق بيصرخ بطريقة هستيرية. جرينا عليه وبدأ يقول بصوت سريع ومرعب عفريت في الأوضة الأخيرة اللي فوق، شبح. حاولنا نهديه وفعلا قدرنا نهديه، وعرفنا منه إنه شاف حاجة مرعبة في أوضة من الأوض اللي فوق. طلعنا أنا وكام واحد من الأمن، والمرعب إننا شفنا الجثة بتاعت البنت فوق بنفس وضعها اللي جات لنا بيه أول مرة. كلنا هنتجنن. طيب إزاي ده حصل؟ بعد الحريق المباحث الجنائية دوروا في كل مكان فوق علشان يعرفوا سبب الحريق، محدش شاف الجثة دي. طيب وإحنا قلبنا عليها الدنيا بعد الحريق، وطلعنا الأوض ديت أكتر من مرة، برضه ما كانتش موجودة. طيب الصناعية بقالهم 3 أيام شغالين فوق، برضه محدش شافها قبل كده. لا دي أكيد مش حاجة عادية، دي جثة. طيب لو حد طلعها بعد الحريق، المكان عندنا مستحيل حد يخرج أو يدخل المشرحة بدون تصريح.
هو في حاجة أكيد غريبة، بس المدير قال لنا الحمد لله اللي لقيناها ومحدش يجيب سيرة ونقفل الموضوع. والحمد لله ربنا سترها معانا. وبعد ما شلنا الجثة وجهزناها وهنجهز التقرير، سيبناه شوية وقت لما النيابة تؤمر نسلمها لأهلها يدفنوها. وفي نفس اليوم ده جات لنا جثة شاب ميت بنفس طريقة الجثة بتاعت البنت، قتل وتقطيع، كل حاجة حرفيا بالظبط. قدمنا تقرير للنيابة، وتاني يوم لقينا أهل الجثة بتاعت البنت هم نفس أهل الجثة بتاعت الشاب. واللي عرفناه إن الشاب ده ابن خالة البنت. أخدوا الجثث ودفنوهم، وأنا الفضول أخدني أتابع التحقيقات في القضية ديت من بعيد لبعيد. وبعد فترة عرفت إن القضيتين اتأيدوا ضد مجهول رغم التفاصيل الكتير. هل ممكن روح البنت ديت هي اللي قتلت الشاب اللي عمل فيها كده؟ طيب الجثة اختفت وراحت فين ورجعت تاني؟ كل دي أسئلة ملهاش رد. أنا ما قدرتش أتكلم وأجيب سيرة الجواب اللي جالي في الأول علشان مفيش دليل ولا حد هيصدقني. بعد كل اللي حصل، بعد النار، بعد الغياب الغريب للجثث، بعد الأصوات والشبح اللي شفناه فوق، بعد كل التحقيقات والفضول اللي خدنا بعيد، لسه في سؤال واحد مفيش إجابة عليه. هل ممكن روح البنت اللي ماتت تكون السبب في موت ابن خالتها؟ الجثث راحت ورجعت والأحداث اتقفلت ضد مجهول، واللي شفته أنا شخصيا محدش هيصدقه. وفي المشرحة لسه في أصوات ولسه في حاجات بتتحرك. هل فعلا الروح اللي بتتأذى ممكن ترجع وتاخد حق صاحبها؟ تصبحوا على خير.